لكم خوتي المقادير باش نحضروا هاد الخبيزات ديالنا. عندي هنا 250 غرام ما بين السميده رقيقه ديال الحرشه والدقيق ديال الفينو، يعني 125 غرام 125 غرام. وعندي هنا 250 غرام ديال الفرص، يعني ديال الدقيق ديال الفرص ابيض لون كيف ما كنوعوه. عندي هنا 20 غرام خميره حبيبات، نعملوا هاد الخميره ديالنا في شويه ديال الماء باش تعطينا التفاعل ديالها. وعندي هنا ملعقه صغيره ديال الملحه. وعندي هنا 25 غرام ديال السكر حبوب، يعني سنيده تقريبا 2 معالق يكونوا عامرين. وعندي هنا النافع اليانسون واحد ملعقه كبيره. عندي هنا ربع كاس عنبه وفي زيت تقريبا واحد 35 غرام. نبداو على بركه الله. طريقه سهله، هاد الخبيزات هادو راه مطلوبين بزاف في رمضان. اولا وقبل كل شيء كنديروا الخميره والملحه ونديروا الزيت ونديروا هاد السكر والنافع والماء باش غنعجنو ماء دافي. نديرو واحد شويه ديال الماء هاد الخميره هادي وغنحركوها مزيان واحد شويه، وغنخليوها تقريبا واحد 2 دقائق 3 دقائق غير باش تفاعل، باش تعطينا المفعول ديالها، يعني باش تخمر لنا العجينه. الا عندكم خميره معجونه تستعملوها. بقاو معايا بما دوب الخميره ديالنا. شوفوا من بعد ما دابت الخميره ديالنا غنخويو هاد السميده هادي كما قلنا، السميده والفينو 250 غرام، ونضيفو عليهم هاد الماء. انا تقريبا كاس عنبه اللي عندي هنايا خوت منه شويه ديال الخميره وبقى لي هاد شويه هادي. غنخويو هاد الكاس هذا كامل ونحركو مزيان. هاد السميده هادي الشرب والفينو نخلطوهم مزيان بالطريقه هادي. ثم نخويو عليهم هاد 250 غرام ديال الدقيق ديال الفرص. انتما غنقول لكم شحال ديال الماء غيكفينا في هاد العجينه هادي. العجينه ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه بين وبين. انا خويت نص كاس عنبه، اذا استعملت كاس ونصف في هاد العجينه هادي. نعجن العجينه مزيان. مازال غنحط العجينه ديالي فوق سطح العمل باش ندلكوها مزيان. خبيزات كنقول لكم يجيو رائعين. نعجن العجينه ديالنا مزيان. الا عندكم الاله خاصكم تعجن العجينه مزيان تقريبا واحد 10 دقائق حتى تحصلوا على واحد العجينه لينه. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. شنو غنديرو؟ غنرشو فوق سطح العمل بالدقيق وغنحطو العجينه ديالنا هنا، ثم تناخدو شويه ديال الزيت في يدينا باش تساعدنا باش نعجن العجينه. ونعجن العجينه مزيان. خاص داك السميده وداك الفينو يتعجن مزيان، يعني ينسجم مع الدقيق الفرص. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. العجينه ديالنا هي موجوده كما تشوفوا. العجينه تتجي رائعه جدا، تتجي لينه. نخليو العجينه ديالنا فوق سطح العمل واحد 15 دقيقه. بقاو معايا نخليو العجينه ديالنا ترتاح. بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا 15 دقيقه كما تشوفوا العجينه تمشي ساهله. نقطعوا العجينه ديالنا بكريسات متوسطين او من الحجم الكبير. انا غنحضر لكم خبيزات متوسطين، يعني خبيزات تيشهيو. غنطرنيو البريصات ديالنا وغنحتاجو ماء عادي. انا غنقول لكم الطريقه غير تبعوا معايا الطريقه. غنحتاجو ماء عادي وغنحتاجو السميده الرقيقه ديال الحرشه باش نفندو هاد البريصات هادو.
كما تشوفوا كما قلنا نحتاجو ماء عادي، ماء عادي، ونحتاجو السميده ديال الحرشه كما تشوفوا. نخليوها قدامكم باش تشوفوها. تناخدو بريصه تنغطسوها بهذا الماء هذا، ثم تنفندوها بهاد السميده مزيان كما تشوفوا. تنحطوها فوق سطح العمل تقريبا واحد 20 دقيقه باش تخمر، يعني باش ترتاح مزيان، باش تخمر، باش تجينا سهله باش نقرصوها. وملي غنقرصوها بهاد نفس السميدانيت، يعني هاد نفس السميده اللي استعملنا. نتمنى يكون كلشي واضح باين. هاد الخبيزات هادو تيجيو محمرين، تيجيو رائعين جدا. هانتوما تشوفوا شحال من حبه حصلت عليها، 7 ديال الحبات. ونبقاو مستمرين حتى تنساليو. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. شوفوا انا ساليت دابا يعني فننا الكروسات ديالنا بهاد السميده هادي، تنخليهم يرتاحوا واحد 20 دقيقه حتى 25 دقيقه باش يخمروا، باش يجيونا ساهلين. وثم غنقرصوهم في هاد نفس السميده اللي فننا فيها الكروسات ديالنا. نخليو هاد السميده فوق سطح العمل. بقاو معايا بين ما نخمروا الكروسات ديالنا. شوفوا دابا من بعد ما خلينا الكروسات ديالنا تخمروا مزيان، يعني راه طاحوا مزيان باش يجيونا ساهلين في التكراس. الطريقه باش نقرصوا، لان بزاف ديال المبتدئات ما تيعرفوش يقرصوا. تنهزو الخبزه ديالنا تنقلبوها كما قلنا نقرصوها في نفس السميده اللي استعملنا، ثم نعاودو نهزو الخبزه نقلبوها كما، ولكن ملي غنهزوها نحطوها في اللاطه كما هزيناها فوق سطح العمل، نحطوها في اللاطه بلا ما نقلبوها بهاد الطريقه هادي. شوفوا الشكل، الطريقه باش تنقرص. كما قلنا تنهزو الخبزه تنقلبوها ونعاودو نقلبوها. شوفوا تنهزو الخبزه نقلبوها ونقرصوها مزيان ونعاودو نقلبوها. ونقرصو الخبزه غير من الوسط مزيان ونحطوها في اللاطه، ولكن كما هزينا فوق سطح العمل ما نقلبوهاش، نخليوها هكاك نحطوها ديريكتومون. لا تنهزو الكريصه ديالنا. بالنسبه للوزن ديال الحبه كاينه 150 غرام ولا 140 غرام اللي حبيتو. تنهزو الكريصه تنقرصو. سمحوا لي قبيله راه كنقطع ليا الفيديو، يعني تقطع ليا صحابني كنصور، يعني ما كملتش لكم طريقه التكراس. كما قلنا كما هزيناها نحطوها في اللاطه. انا غنستعمل غير هاد اللاطه هادي، والثانيه غنحط فيها هاد الخبيزات هادو. طريقه سهله. والخبيزات نقول لكم نص كيلو ديال الدقيق وحصلنا على 4 5 6 7 ديال الخبيزات متوسطين كما تشوفوا. وغنحطهم بلاصه دافيه. انا دفيت شويه الفران ديالي باش يدفى شويه، يعني غير يسخن غير واحد شويه. شعلته تقريبا واحد 2 دقائق وطفيتو، وغندير فيها هاد الخبيزات هادو باش يخمروا. بقاو معايا. تشوفوا من بعد ما حطينا الخبيزات ديالنا كما كان دافي او ما خمروا، ولكن ما نخليهمش يخمروا بزاف لان مازال غنشعلوا الفران وغنتسناو واحد 25 دقيقه باش يسخن. تنرقلوا الفران ديالي على 25 دقيقه وتنعملوه الحراره 230 درجه. الماكسيموم ديال هذا الفران هذا عندي فيه 230، اذا غنشعلوه على 230. ومن الفوق ومن الاسفل بالفلفله. هانتوما تشوفوا انا شعلته دابا من الفوق ومن الاسفل بالفلفله و230 درجه، يعني الاخر ديال الحراره اللي فيه 230 درجه. ورقلته على 25 دقيقه باش يلاه غيسخن. راه ملي غيسخن ملي غتسالي 25 دقيقه غطفى البوله، وفي نفس الوقت غطفى الفلفله. ولكن نعاودو ندورو هاد الساروت هادي باش البوله تشعل تبقى تبان لينا الوصفه. بقاو معايا. الفران ديالنا راه هو سخن على خاطرو. الخبيزات ديالي هما، والخبيزات راه ما نتقبو ما حتى حاجه، يعني الخبزات راه ما تقدهم ما حتى حاجه وما غيتنفخو ما والو. بقاو معايا تشوفوا النتيجه. احنا غنطلعو اللاطه الاولى اللي فتحنا. شوفوا الشكل ديال الخبيزات راه ما نقولكمش، راه الخبيزات تيجيو روعه. نسدو الفران بعدا كما تشوفوا الخبيزات تبارك الله. تقريبا الوزن ديال الخبزه 140 غرام، ولكن صبروا معايا بقاو معايا حتى تنخرج هاد الخبيزات كلهم باش تشوفوا النتيجه، يعني باش تشوفوا الخبز راه نتيجه وحده. بقاو معايا. غنشوفوا اللاطه الثانيه حتى هي راه نطفي الفران ديالي.
شوفوا الشكل ديال الخبيزه، يعني خبيزه استراتيجي رائع جدا، وبالاخص الا عملنا فيهم الكمون والنفع بجوج، يعني ما نقول لكمش خبيزات كيجيو طوب. مرة باقي سخونين نقول لكم صار الخبزه تيشهيو. شوفوا الشكل ديالها من الداخل، غير تنقيسوها يعني راه باقا سخونه كما تشوفوا. الشكل ديال الخبز خبيز تيشهي، ما نقول لكمش باقي سخون. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا.